Français س l'anglais، ولكن خصها تمزنقلاس النون تمازيغت ضروري ترستاولن، خصها ضروري اللغة الاصل تمازيغ تريفيت دور تنقار. ران شاكيس. كل الممر والنون اتساونس تمازيغت بلا تغيفي اشكو ترزا تمازيغتينو. رنش وسي وشا مليح. دابا جلسنا نتفرجو ناكلو هنقدو تاع هاي، كيف الحال؟ مرحبا بكم. ما عرفتش حيكون فيديو جديد هذا، غنديرو فيديو جديد، صافي فيديو جديد ليكم. المهم حنايا خرجنا سالينا la séance، ديسيدينا هكاك قلنا نخرجوا خارجين نتمشاو ونسرحوا رجلينا، و même temps بغينا نمشيو نشوفوا شي حوايج هكا. نتوما معانا. حنا كنشوفوا شوفوا شي حاجة تقدر تعجبنا. Mirror, mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when. شوفوا البنات، ما عرفتش انا عجبتني هادي، حبيتها هكا حتى لونها ماشي كحل، فهمتوا؟ جاي بحال gris بحال في شكل، حبيت. المهم هي مع هاد السروال راه ما هادشي تجي بزاف، هذا السروال ديالي اللي لبست اليوم، يعني تجي مع شي سروال ما يكونش، وحتى هكا معليش هيجي style في شكل، معليش حبيت ياك. يعني راه كتاقد هكا من اللور داكشي. انا لبست القميجه البيضاء، déjà عندي وحده، ولكن ما عرفتش هادي عجبوني فيها هادو كيشدوا من هنا، ما عرفتش. شوفوا هي زوينة صراحة. Dancing with my shadow in a room full of قولوا gold. في Tryna نظركم count شنو on my شرات؟ regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't. هاي، عرفتو راه حنا معطلين بزاف، تعطلنا بزاف. دابا شحال تكون؟ 9 وشي حاجة، 9:15 ولا شي حاجة ياك؟ ايوا مازال ما ساليناش، دزنا للسواكي كي شفنا شنو عندهم تما، صراحة ما عندهمش شي حاجة، ما لقيناش، فهمتو؟ بحال ما جايبين شي حاجة جديدة. اي normal نتصورو بلاصة الضو. شوفوا ناخذوا les épices. صباح مقاتلين كنقلبوا، لقينا التوابل المشاوي حيت ناويين نديرو الدجاج. ما قلنا لكمش غدا غادي نخرجوا وغنشوف. حنا كنتقداو كنشوفوا على حساب غدا شنو نديرو فاش غنخرجوا. الويفي. Niveau classe وقيلا. شوفوا القمر شحال زوين، ما كيبان لكمش، dommage ما كيبان لكمش كيفاش كنشوفوا حنا دابا ما شاء الله. هاي، المهم نكملوا ليكم. عرفتوا راه حنا عاد واصلين دابا، راه فات الحال. تقدينا. تقدينا، مشينا على حسب التقضيه اللي غادي تنقصنا غدا. عاد داخلين ها هم. لا هادو ما عرفتش شنو هذيك la TVA hors champ d'application. 100 euros à déduction. عاد يا صحاب الكونطرا. ها هو حامضين ياك. المهم يعني بقى لينا الدجاج وبقى لينا النعناع، لقينا واحد النعناع سخفان. حتى الغدا الصباح. حتى الغدا الصباح ونشوفوا الا جابوا شي واحد طري ونشوفوا ان شاء الله. المهم غدا نتلاقاو تشوفوا فين غادي نمشيو، اكتشفوا معنا. المهم عشانا دابا. زوينة شحال. هاي الشمس اخيرا. الجو زوين الصراحة. شو زوين صباح، هو هذاك مناسب للخرجه. حنا خارجين دابا. فين؟ وجدنا كلشي. مازال ما قلنا لهمش حقا فين. خليكم تعرفوا. خليكم تعرفوا. المهم pique-nique فين ما عرفناش. خدينا هذا باش هادي نعمرو اتاي. خدينا اللحم باش نشويو. خدينا هادي ما كناش لقينا البارح، كنا لقيناها وحده كملنا الباقي. دابا غادي نكملو نتوما معانا، نكملو التقضيه ونتحركو ديك الساعة. قلنا نعناع. نعناع وزيدي زيدي شنو اخر. داز كنبقى لنا النعناع، حلفنا ما نمشيوش ناخذوه، خديت هكا قبيطه. المهم حنا دابا نتحركو دابا صافي. 3 دراهم. علاش؟ غير درهم ونص. ولا والله حسبوا عليه في النعناع. ها انت. معليش. وراه حتى حنا نصبنا على بزاف. زوين دابا مطري. مش داك اللي قال لك سيري لل marché؟ واه، قال لي في ال marché ودخلت. راه كيحسب سيري ال marché ديال الحوت، خبار. ها هي هذه كلها. المهم حنا وصلنا. فين ولا الدخلة ديالها؟ ما عرفناش فين غنمشيو. المهم فين ما بان لينا شي ربيع غادي نجلسو. شوفي هنا، شوفي. حبيت. المهم حنا مازال كنقلبوا، مازال ما لقيناش مكان اللي نجلسوا فيه. الجو من هنا زوين، شوفوا. قد فيها شي حاجه. حنا وصلنا هنايا. المهم غادي ندخلو نشوفو شي مكان نقدروا نجلسو فيه. كي جاكم المنظر؟ حبيتوه؟ حنا حبيناه صراحه. المهم راه انطالينا حوايجنا لهنا، ولكن عرفتوا راني عييت. حطينا الثقل، تشوفونا ونشوفوكم. قلت لكم حطينا الثقل باش نشوفوا من هنا كي كيبان المنظر، فهمتوا؟ زوينه. راه كاينه الطريق. ويلي ويلي ويلي، قطعت. جات في البلاصة هكا. حتى هادي زوينة لكن ما كيبانش البحر. اخرى كيبان فيها البحر. اه. كيبان شنو؟ كنحاول نلقى لكم زاويه. ويلي ويلي. جلسي بور. باش نصوروا لكم. حنا كنجلسوا كنفرشوا. ما هاد الزاوية زوينة ولكن ال support ماشي طويل، انا عنديها قصير وصافي. ديري support. نشوفوا شي زاوية تفرجوا داكشي يجيكم زوين. فرشنا الفراش. فرشنا دابا هادي، لكن هادي نزيدو هادي كتعجبنا. شوفي نزيدو حتى هادي، عاد نزيدو هادي. لا لا، هادي خليها نديروها. ديما غتجيبي شي بحر. اي اي اي، عرفتوا شحال زوين هاد اللون؟ راه ما يمكنش ما كيبان ليكم. وكاين هنايا الحجر، فهاد الحجر هادي راه دا تحتو 14. شوفوا ريحته غزاله واعر، كتشوفوا مزيان. المهم سمحوا لي كنصور بكاميرا تاع هادو ذكرياتنا ياك، it's okay، ما تسمحولناش. كنصور بكاميرا تاع القدام غادي يبان داكشي comme qualité زوينه، ولكن يعني فين نديرو هذا؟ هنا انا هادي نطيقه نديرو فوق هاد الحجر. هادو ديال الشوا وداكشي ديال الحلوة. شكرا مريم، عطاتنا شوايه. ميرا كان البراد. دابا حنا كنوجدوا النسب ديالنا شنو غنديروا للغدا. هنطيبوا الغدا الاول، نديروا اتاي. والطبلة دخلت عملت جوه دماغي حاجات وغنيت. طب هعمل ايه؟ رحت انا غنيت انت الحب زيدي شنو قلبي ما تضحكوش ما تضحكوش. هاد الحفرة هادي. اللي هنايا غادي ندورو فيها حجيرات ونجمعوا الحطب، نحطبوا. ديرها كبيرة تخرج لي من تحت شي حاجه. كنجمعوا الحطب. هادشي قاصح، هادشي قاصح. بغيت نحيد هادي باش نديرها هكا حيت هي اللي هادي تشد العافية بزاف. رضا جابت بزاف. ياي ياي ياي. انا ما كنعرفش نتمشى، راه شحال من مرة زلقت هنايا، راه ما يمكنش. المهم كنحاول نقلبوا على شي حطبه كبيرة فيها فين تشد الاخر. عرفتوا ما شاء الله الربيع رجلي كتغرق فيه، ما عرفتش. انا نشوف على ورد شحال زوين، حبيت صغور انيق، يا سلام. شوفوا دابا انا لازمني نهرس هذا المهم نجحت ياك قديت. غادي نستخدموا هذه كحطب ولا لازم عاوتاني نهرسها على زوج. يا عيني يا عيني يا سلام. كنغسلوا البريريد. البراد البريريد. هنعمرو اتاي اول حاجة. هي عندك. نجي ان شاء الله. هي بهادي نديرو بهادي ونديروها في الوسط. ايوا راه جنب خويا هكا. لازمكم تشوفوا، عرفتوا هاد اللقطة اللي لازمكم تشوفوها عن قرب. يا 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 ديري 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 فوق هذيك. خصنا بزاف ديال الخشاخيش. كنت هكا غيشد. نقدروا نقطعوهم غير دابا اجي نجمعو. ايه صافي دابا نحطو فوقو وصافي. شوفي غير هي خشخوشه. نجمعو الخشاخيش. ها هما كيكونوا هنايا، حيت هما اللي كيعاونوا. عرفتو كنهزو هادو اللي ناشفين. ها شوفوا هما كيعاونوا. فانا غنجيب حتى هادو، نزيد هادو. ويلي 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 غلطنا، كان خصنا نديروه من الفوق، راه كيطلع لينا دابا لوسطنا. معليش it's okay. نستعمل هذه نحطها على العافية وغنحاول نطيب الماء هنا في البراد، حيت عارفين ديال الحياة ديال الطبيعة، ماء معدني هذا الاحوال. براد ميري. نعمر بزاف؟ عمري لا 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 ماشي بزاف كاع، حيت ما صاي. نحاول نجمع هادوك قالت رداد غتبقى تجمع هاد الصغار باش تبقى العافية يعني مزيان. المهم راه حنا نجحنا في المهمة، عرفتوا راه عندنا عافية. حاليا نطيبوا اتاي. شحال هادي ما درناش pique-nique وما كانش الربيع، surtout في المغرب كاش الجو هكا، كان الجفاف. توحشنا هاد الربيع، توحشنا هاد الجو زمان عليه. يلا العافية باقا شاده غير باش نوصل. حبيت لا ما يمكنش، واش حنا عندنا هاد الشيء، عرفتوا راه انجاز. كيف غادي ديال البراد تحمى بزاف، الزهر ما عندوش راس عنده ولكن مطار. Validation. باش نحافظوا على النار ديالنا. عرفتوا والله الا انجاز اننا شعلنا النار، عرفتوا وصلنا لهاد البلاصة وفرشنا هكا والله الا حبينا. احساس واعر. صراحة زمان على هاد الاحساس هذا وهاد الجو هذا. شوفوا المنظر شحال زوين. هذيك بلاصتنا فين جالسين، هذه la cuisine ديالنا. هذه البلاصة bien sûr. شوفوا. دابا هادو اوه ولا جمر حبيت. شوف. دابا شفتوا هادوك العيدان الصغار راهم دغيا دغيا كي دغيا. والكبار هما اللي باقا شاده فيهم العافيه. دغيا كيمشيو. دابا كنحاولوا نقلبوا على شي وحدين كبار باش عرفتوا راه ما لاقيينش الكبار، ما كاينينش، لازمنا كبار قاصحين خصهم العضلات. اوه هاك عرفتوا الفيديو كامل هنديروه لكم على العافية حيت راه حنا فخورين براسنا. كامل غتفرجوا غير ال processus ديال شعل العافيه. لا لا باقي غتشوفوا. باقي غتشوفوا الجديد. يا عيني. دابا حنا غادي نردو اتاي. خبركم هنايا درنا السكر، جا واحد l'astuce دغيا تكب، غادي تشوفوها معانا. زيدي الثالثة. انا هندير معكم السكر. عاد مزيان. شفتوا شحال جات زوينه، تقدروا حتى ديروا حيت فهمتوا درناها في هذا الكويس. زيدي زيدي بغيناه ثقيل. صافي. لا لا عجبني نعناع دقيقة يجيبها. الا كان خاص غنزيدو. ماشي السكر بزاف. حتى الكيسان ونزيدو. يا عيني عرفتوا حتى انا فخورين براسنا. هادي نديرو النعناع. دابا شنو غنوجدو رداد؟ النعناع على حسب اتاي. من هذيك الشيء عندك العافية. Oui. صافي بركة اقتصاد حيت جبناها 4 يترو ياك، ما نقدوش نهزو بزاف. ما كاينش باش c'est pas grave نخليها هكاك من غيتقلب صافي. نمشي نجيب لها باش نهزوها. في شوف ديري له من هنا من هنا هادي يبان. المهم حنا جايبين باش نقادو الغدا. ريحه النعناع كتشم. يا سلام راه جاي نطلع عندك. اي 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 بصحتنا. راك جا حبيت. يا سلام عرفتي يا اخي الجلسة. يا سلام. بنينه حبيت. عرفتو جا غزال تبارك الله ما شاء الله رائع. ما عجبنيش الحال دابا، عجبني الحال بزاف، ولكن بغيت سلمى نور دعاء، بغيت البنات كاملين. سلمى ونور déjà مشاو لوجده، داكشي علاش عرفتو كانت تعجبهم البلاصة ويعجبهم الجو رائع. الله، انا ما كنبالكمش بزاف حيت صبرنا طويلة. غنديرها باش تشوفوني. اي اي، عرفت واحد الجو ما كرهتوش ليكم صراحة. زيديني اتاي مادموزيل. واحد البريريد كحيحل ميري. ما كانش كحل. ما كانش كحل. اوه ميرسي. هادشي يبان ليكم. عرفتو بغينا الريزو. يا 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 كنقطعوا الخضر ديالنا دابا. هادي نوجدو الغدا. جبنا هاد les épices مخلطين ديال الشوا بينهم. خبركم اللي درنا صابون ديال الغسيل. وهذه نخلطوها في ميكا، يعني ما عرفتش واش كنبان لكم. واخا كبير معليش نديرو هكا. الملح كافي. كافي. خصني نجيب نص بصله اللي كندير فيها البصله. وكون جبنا فلفل نشويو نسينا معليش. طلع لي الفلفل براسي. غنشلط البصله. جبنا قبيطه ديال الربيع. شوفوا. عليكم السلام. ديري بيكنيك. انا شاف البوليس ابدا، شاف البوليس القصر. Mirror, mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running for my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie? I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no Dancing with my shadow in a room full of gold. Tryna count on my regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't sell your soul for applause. But the silence louder now than a million gods. I seen kings fall quick for a hit. عرفتوا ريحه العطريه زوينة ياك رداد. هاد العطريه اللي خدينا مخلطه زوينة حبيتها. نزيد نعمر هذا ياك لازم. ويلي واه. عرفتوا هادشي زوين هكا يا سلام. المهم حنا عمرنا قدينا، دابا نديرهم يطيبوا. فين هي ديك اللي جبتي لي قبيلة؟ الشاشة غنجيبها دابا. عرفت واحد الاختراع، شوفوا الاختراع ديالي. مشيت حيت هادي باش نبقاو نشو مع الصهد يا عيني. اوه عرفتوا دابا هاد النكهة اللي غادي تجي فيه بهذاك الخشب وكذا يا عيني. هاك نمشي. واخا فيها الخشب معليش بنين. ما كتنش. هادي تنش. عرفتوا اليوم شحال زلقت لوات لي رجلي. كيبانش وجهك. انا كنتلوى ما كنعرفش فين كنزلق، كنزلق. وراها ضراني شوية ولكن ما عليه. معليش. طيا طاب. اويلي خص حتى تطفى العافية، يمكن نديرو هكا. ديريه. اوه الشمس. غنحاولو نبقاو نقلبو كل دقيقة باش ما يتحرق ليناش اكثر. صافي. كتسمعوا اصوات العصافير، واحد النسيم، واحد دابا بدا كيبرد الحال شوية، يعني النسيم زوين. رادات كتقاد لينا la salade. انا راني في الشوايه. صافي البنات، وهادي نسخن هذاك اتاي. صافي ياه هكا يسخن. Mirror, mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie? I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no Dancing with my shadow in a room full of gold. Tryna count on my regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't sell your soul for applause. But the silence louder now than a million gods. I seen kings fall quick for a hit on a rail. Seen queens trade crowns for a six-figure deal. I don't blame them, I just pray for 'em. We are one mistake from the cage or the graveyard. Living like a movie, but the credits never roll. They gon' crop you out the frame if you ever lose control. Talk truth, they call it hate, but the fake love louder than an eight. Every scar got a sermon in it, every L got a learning in it. I ain't perfect, I just pin it how I lived it. If the game rigged, then I still pivot. Mirror, mirror on the wall. Tell me. انا ما كنبان ليكمش طول. يبان وجهك. مهم يا عيني. طب مزيان. بسم الله. فاش نهضروا؟ فاش؟ نقدروا نقول لهم شي حاجة. الحاجة اللي بغينا نقول لكم هو يعني فين ما كنتو في الفترة ديال الحياة ديالكم استمتعوا. استمتعوا، وحاولوا زعما نتوما اللي كدوزوا امتحانات اللي كتخدموا خلوا واحد الوقت تخرجوا فيه ولو كما كان ال budget ديالكم، فهمتوا؟ يعني تقدروا ديروا خرجات اللي زوينين تخلي فيهم ذكريات زوينين و budget قليل وتستمتعوا بزاف وتحيدوا عليكم هذيك l'énergie négative. بغيت نقول لهم تحيدوا عليكم l'énergie positive، تحيدوا عليكم داك l'énergie négative وترتاحوا ويعني تجدوا الطاقة. نقدروا نطلعوها شوية. انا باغيكم تشوفوا فيا، ما بغيتكمش تشوفوا في ها ها ها. دابا c'est bon، دابا مزيان. شكون اللي ما كيقدرش يربع؟ نار. نار دعاء. لازم تولفوا التربيع حيت يعني كتحتاجوا بزاف ديما تربعوا. هي جلسه مريحه. ديري هاد la sauce، نديرها من الفوق، نديرها في هاد الطبسيل ونبقى ندير. هزي من هاد الباقيط. راه ما كاينش ما نحط الباقيط داكشي حطيتو تما. حطيه غير هنايا معليش. عرفتو خصكم تبروفيتيو في هاد الوقيته ديال الربيع. حيت vraiment الجو واعر غزال. دابا ال vue اللي كنشوفو حنا ما يمكنش يبان لكم في الكاميرا، حتى الاصوات mélange ما بين الغابة والبحر قدامنا، شجر. البحر قبالتنا. عرفتوا المنظر من هاد الجهه واعر top. حتى الريحه، كما قلت لكم، الريحة ديال الربيع، الريحة ديال الصوت العواد. ديال العصافير، العواد، كلشي غزال ما شاء الله. وتمشاو برجليكم. انا صافي حيت قبيلة تمشيت شوية على الربيع، عرفتوا. راه واحد الربيع هنا نقدروا ناكلوه، في خبارك نجيبو؟ لا. هذاك اللي لهيه. oui، لا اختي، ما كلشي عجب. ويلي، هذاك اللي قلنا داك النهار كيقادو به داك عرفتها. الحرشه. قلت لكم déjà قبل، انا كتعجبني اي حاجة فيها النسمه، وما كرهتش الخزامه نكون كناكلها. عندك القرفه، الزعتر، ازير، هادو كيحمقوني. هذا الفيديو غنخليه لكم طويل حيت صراحة يستاهل. يستاهل انه يكون طويل. راه نسينا ما جبناش الفراش، ما تضحكوش علينا، كنا في البيت ديالنا. هاد المعلقة الصغيرة كي ما كتهزش. ما عليش. tomates cerises واعر. جات بنينه السلاطه. الا طلعت لكم هذا الفيديو، دخلوا تفرجوا في فيديوهات الاخرين وقولوا لي الراي ديالكم، المحتوى اللي باغيين تشوفوه من عندنا، شنو بان لكم بغيتو نجربوا، شنو بان لكم بغيتو نوريوكم. واخا كان عندنا ضحمات ولكن بنينه. ما كملنا لهمش قبيلة على فاش جا عندنا الشاف د بوليس. تشوفونا جالسين هنايا، جاو عندنا، حنا تخلعنا، نقولوا واش هاد البلاصة interdite، normal. حسينا interdit على العافيه. هما خافوا علينا، قالوا لينا حيت هاد البلاصة كيكونوا فيها الحراقه، خافوا علينا. و déjà جا الشاف البوليس، عيط على واحد البوليسي باش هو يجي عاوتاني، جا عندنا حتى هو، قال لنا الا زعما رحنا غير هنايا، فهمتوا، ما تخافوش وكذا، ويعني فهمتوا حيت رحنا حدا بالانصار. بدا يتسقسى يجي حنجا تقيمي وسيور شاف مازيغ رخو قنشتي ورث مازيغ توسا توصل فرصة بيرو غادي تذكر شوي سمينزي فهمت مامش اي مرا سيور خص مازيغ اتصيودان وذا يفهم نشا فهمت هاي رادات كتفهم لكن ما كتكلمش. الشلحه ماشي ديال هاد المنطقه. اها، قولي لهم شي حاجة بشلحتك. سلام، انت تكام؟ لاباس؟ لاباس غرون. اورمت اورمت يغودا. كاين دابا ولا خص مازيغت ولكن ماشي تاريفيت تا مازيرت. مش تعرفش. لاني صابرين لا تساوى التاريفيت تكون كتدريوش المنطقة من الريف. وكاين دابا خص ستاش الحيط من الجهة للجنوب، الجهة الورزازات اكادير، الجهة نسيس للجنوب. راه كنفهمها في خبركم. غير كرانيان ورزازات اكادير نتكرانيان في les commentaires هادي زاغيزي حتى مازيغتينو ايكا. شلا شنا شنا والله. يمكن نبدا نفهم بعض النقط ولكن ماشي نفس التشلحيت، ولكن نقدر الغرض. عافاكم الاباء كان يا مازيغن سولاتي برا من ناس تمازيغ. صراحة اشكون صافي دات نقارات الجيل نغد غير كسر السيني يساوي مزيان التمازيغ. برنشين بروبريما يغانغ بوركي وذا خيسن بنشات تمازيغ تنقارو فهمت مامش كيما نقولوا لازم على حسب المدرسة فهمتوني كيفاش هاني تبلوكيت ما قدرتش نكمل لكم فلازمني نغيفليشي باش عاد نهضر لكم، هذا هو ال problème. غير الدواخا دا سوال نستعرفت مزيان français l'anglais ولكن خصها تمزين كلاس للنون. تمازيغت ضروري ترستاولن، خصها ضروري اللغة الاصل تمازيغ تريفيت فدور تنقار. ران شاكيس. كنا علم وراو النون اتساونس تمازيغت قبل تغيفي اشكو ترزا تمازيغتينو. رنش وسي وحشة مليح. شوف هادو كيجاو هاد الفخيضات، ما عرفتش طابو مزيان. انت دقتي؟ الناس اللي ما كتعرفش الحا يدير لكم traduction. غندير لكم subtitle تحت. sous-titres باش ما تعايروناش في les commentaires. بلا ما نديرو sous-titres نهضروا لهم دابا. قلت ليهم انا كنهضر بالشلحه ولكن ماشي ديال المنطقة ديال الريف، المنطقة ديال الجنوب والسوس. وقلت لهم عافاكم الاباء علموا وليداتكم الشلحه والريفيه حيت راها صافي كتنقارض. حتى انا قلت لهم نفس ال problème. حيت تعلمنا العربية على حسب القراية، فهمتوني كيفاش؟ فالشلحه واخا تعلمناها صافي مابقيناش نقدروا نهضروا بزاف بالشلحه. هي بصح مسرحه لينا في القراية، فهمتوا مزيان يعني كذا كنفهموا كلشي، ولكن باش نهضروا كتجينا كنتبلوكاو حيت ما مولفناهاش بزاف. كيخصنا نفكروا نقلبوا في داك ال bagage اللي عندنا على شي كلمة اللي مناسبة عاد باش كنخرجوا، كنجيو ثقالين في الهضرة. des fois كاع كنتبلوكاو ما كنعرفوش نجاوبوا مزيان بلا بالشلحه. داكشي علاش زعما الواحد يعلم وليداتو لغات اخرين، كيبقى فينا الحال l'anglais ولكن خص اللغة ديال الاصل تبقى ما تندثرش، حيت هي اللغة الاصلية ديالنا امازيغ. وتحية للناس اللي متكلمين بالعربية، غير زعما الناس اللي اصلهم امازيغي خصهم يبقاو شادين في الاصل. حيت هاد ال mélange اللي ما بين الثقافات هنا في المغرب، امازيغيه، العربية، الشمالية، الريفية، هادشي لازم يبقى، خصو يبقى حيت هو اللي مزين بلادنا vraiment. هاد ال mélange ديال اللغات هو اللي زوين بزاف. زوينة مع هاد الصوص، جاو زوين بهذاك بديك العطريه، مذاق واعر. دقي la dinde. عرفتوا ديك العطريه اللي شفتوها معانا ديال الشوا غزاله، راه جات مع la dinde كتحمق، جات فيه كاع مذاق ديال الشوا. ورا الشوا ولكن زعما المذاق ديال اللحم اللي مشوي. بقاو تخرجوا مرة غبرد اتاي في الخلا، بدلوا الجو، تشوفوا الطبيعة. نصيب بلادنا زوينة vraiment، surtout دابا من صبات الشتا. وهاد la région ديال الناظور، الحسيمه، حتى الجهة ديال وجده، من تكون جاي من وجده، عين صفا، احفير، فزوان، تافوغال، تجويها كاملين زوينين vraiment. راه واحد الربيع تبارك الله يا اختي، واحد الطبيعة زوينة. بدات كتعبر وانا كنطيح. الدراري اللي كيقراو عندهم les examens، الله يسهل لكم الامور. واخا عندكم les examens مرة profitez 2 دقائق 3 دقائق، des fois سيروا ديروا sport، خذوا وقيته 2 سوايع 3 ديال السوايع مع بعضكم، خرجوا شي بلاصة، ريحوا، استمتعوا بالطبيعة. واحد الحاجة نزيدها لهم هي في الخرجه ديالكم ما تحاولوش ما تهضروا لا على القراية لا الناس اللي كيخدموا، ما تهضروا لا على الخدمة. les examens ما زبدناش اليوم القراية، ما زبدناش اصلا نحسها كاع. عرفتوا ملهيين، شوفي هاد الورده، شوفي هاد الفراشة، شوفي هاد فهمتوا، تلهيناها في هاد الجو هذا اللي راح عندنا. شوفوا بلا ما تعايروني الا شفتوا يديا كحلين، راه غير بداك الحموم ما بغاش يتحيد ليا بلا نجي. انا بعدا يضحكوا عليا، راه ما عرفتوا قبيلة ما شفتونيش شحال مرة كنقرب نطيح. دابا انا vraiment شبعت وانا وصابرينا تحمسنا، جبنا الماكلة على ديال 5 الناس. حتى انا شبعت، وهاد الشيء راه جايبين عاد كاسكروت وقينا ما نديروش، نديرو راه جايبين سله فيها كاسكروت زعما عاد خصنا نوجدوه. الا باش نديرو les sandwichs بالطون داكشي، كاين je pense ساندويتشات لا enough enough. اتاي جيب الكعك، تحية لناس وجده. نزيد نقول لكم انا كبرت وتزاديت في وجده، نسوي وجديه، الناس ديال وجده ميري خليو les commentaires بزاف. ميري كيف لي الفيديو، راه كيتفرج في الفيديو بالدقيقة والثانية. وسجود حبيبه ديالي، ويلي نسينا سجود حبيبتي. سجود هي اصغر متابعه ديالنا، big fan ديالنا. حتى هي من وجده. سمعت. انتهى. انتهى العرض. وما تخافوش من الشمس، عرفتوا راه واخا كاين الشمس كتبان لكم الشمس، ما غتجلسوا راه الشمس ما قاطعاش. راه ما تلبسوش بزاف. سمحوا لي غتعرقوا. بحال الا فاش تجيو لبسوا تحت تيشيرت. بغيتو احنا ما جيناش sportif بزاف، يعني راكم شايفيننا لابسين الجين ولكن مريح بالنسبة لينا، فهمتوني. قدرتوا تجيو بكيتما اجيو بيها، ولكن حاولوا تجيبوا اللي كتفتح وما تلبسوش لتحت بزاف، يعني ما تلبسوش كولون عاد تلبسوا، فهمتوني كيفاه. وخليو هذيك la veste تقدروا تحيدوها وتقدروا تردوها، ولا بغيتو تجيو بحال هكا لبسوا تحت تيشيرت فوق شوميز يعني خفيفة. ديروا حساب العشية، جيبوا معكم هكا حنا راه جايبين ولا شي حاجة، ولكن من تكونوا جايين هكا في الطريق في الصباح، بحال حنايا في الصباح كنا لابسين مونطويات، انا كنت لابسه manteau يعني صهدت بزاف، surtout مع هاد البلاصة جاية شوية جبلية، اضطرينا نطلعوا داكشي يعني عيينا. بقى تبعنا جبده الطريق باش نرجعوا بزاف بزاف. انا غنهبطوا معكم صراحة الطريق. الهبوط كيكون ساهل je pense، حيت الطلوع كان قاصح، الهبطه تكون ساهله. و en même temps ما غاديش يكون عندنا بحال قراعي ديال الماء وداك الشيء اللي تقال. فكرتيني في الماء. الماء فين بقاش فيها. حنايا بالنسبة لينا جوج جبناها 4 يطرو، هيا 2 يطرو مازال ما حليناهاش. 2 يطرو عملنا بها اتاي، غسلنا بها الربيع، قدينا بها كلشي، يعني لحد الان حنا طيبين الغدا وجالسين كنتغداو، يعني فطرنا وتغدينا وقدتنا. هذه تبقى يعني نطفيو بها داك الجمر مزيان، يعني شنو نغسلو بها، نغسلو نشربو. في اخبارك محشيه هي الناس. انا مشي نحط راسي، انا مشي اللون دابا. oui عرفتو راه جايبين activités، جايبين تلوين وجايبين فيلم، حطينا غير الماكلة. عرفتو من الصباح تلهينا ها الماكلة ونطيبو، فهمتو؟ ماشي هاد جالسين كناكلو، جالسين كنجمعوا الحطب كنشعلوا النار، فهمتو؟ غنشارك معكم واحد l'activité déjà درناها مازال ما بوستيتهاش، حتى هي كان فيها التلوين، تفرجوا. نتفرجوا فيلم احسن؟ نتفرجوا فيلم او نبقى نلون. صافي نتلوني انا ما قديتش، صافي هادي نتكا ونتفرج فيلم يعني صافي. في خاطري نمشي للباديه، حتى انا في خاطري نشوف البقر، فهمتوا؟ يعني الجو تاع هكا الربيع وكذا راه كاين دابا، ولكن كنهضر على البديل اللي يكون فيها البقر، الخيل، الدجاج، يعني تشوفوا هذا. شكرا بزاف على السفاف دو الشوايه، حرقنا لك واحد مريم، حرقنا واحد شعلت لينا فيه العافية. حنا مبتدئين راه عاد اليوم تعلمنا نشعلوا العافية. وميري ما يبقاش فيك الحال، شكرا على البراد. حتى هو راه حرقناه، سكتي له القلب. اي واحد سلف لينا شي حاجة راه حرقناها له، تعودوش تسلفوا لينا. يا vraiment خاصنا نشريو ال matériel ديالنا، انت غنجيبوه من الدار المرة الجاية. واحد الزيتونه حارة، انا عاد قلت له دير لي الحار، ندوق كيعجبني هكا الحار مخلل. انا عجبني tomate cerise زوين بنين حارة. شوفي هي لون صفر خضر. كنظن شبعنا. انا شبعت، غناكل تفاحة وليمونه. Enough، وهذه حارة بزاف. وبالنسبة لكم بنات، حنا جوج راه جبنا بزاف كما قلت لكم، راه دابا راه عرفتو شيط بزاف. جيبوا كمية قليله. ما تحمسوش بحالنا. ما تحمسوش. وحاجه اخرى، الدراري كياكلوا خلاص، الدراري. الدراري غنجيبوا الماكله. جيبوا. بقاو تاكلوا الربيع في الاخر، كنضحك، بقاو تقلقوا. تقلقوا. بقاو يعايروني في ال commentaire. بصح كتاكلوا بزاف. ما كتبناش. انا راه ما فطرتش اليوم الصباح بزاف، كنت متحمسه. حتى انا كليت petit pain. انا كليت غير petit pain، شربت قهوه. وجينا. بصح هنا عاوتاني شربنا اتاي، كليت واحد الكاطو مع اتاي. دابا غناكلو الليمونه. Vraiment هاد الليمون ديال هاد اليامات واعر واعر في الحلاوه، بنين. الحلاوة وفيه الماء بزاف، كيعجبني انا هكاك. اش بان لك هذا هو يكون الكاسكروت ديالنا؟ شنو هو؟ هذا. نقدروا نديرو بلاتي مع كاسكروت، ولكن جبنا البيض، جبنا الزبده، جبنا Oui لا والله اللي يوريكم شنو جبنا، واخا هاد الشبيكه صغيرة جايبين فيها العالم. جبنا الكاشير، جبنا الطون، جبنا الزبده، جبنا ال confiture، البيض، الكاطو. جبنا الكاطو، جبنا الكيك والكاطو. ما عرفتش علاش حاسه هاد الفيديو ما كيصورش. حيت ما قالش manager. انا معروفة بال stockage، عرفتوا راه قبيل اي لقطة كنصورها خصني نخوي stockage، ودابا راه ما متيقاش بالله راه كيصور. دابا راه وصلنا 20 دقيقة. واو كتكذبي، مستحيل. وصلنا 20 دقيقة 39 ثانية. اللي وصل معانا حتى لهاد الدقائق في الفيديو خلي commentaire، قولوا لنا كي جاكم الفيديو، كي جاكم يعني واش عرفنا نوصلوا لكم. والناس ديالنا ضروري يقولوا لنا البلايص الزوينين اللي نقدروا نمشيو لهم نديروا فيهم pique-nique، ولا كيعرفوا شي واحد. بغينا transport يكون raisonnable، حيت لقينا واحد جانا بزاف. كون prix raisonnable. شحال لقينا؟ لقينا 1200 درهم. 1200 درهم راه بزاف، ما يمكنش باش نطلعوا ونجيو. ولكن ماشي transport عادي، transport touristique، داكشي علاش فهمتوا l'ambiance. حنا ما عندناش problème في النوع ديال transport، باش ضروري يكون touristique زعما حتى يكون متحشر معليش، غا مهم يكون sécurisé وشي واحد اللي يدينا ويردنا الكروكو. وقيلا كنبانو لهم كاين الخيال parce que الشمس عطانا من الظهر. نشوف تشيكي وصافي معكم. ردودة. باغي نقادو تويج، نقادو تاج، عرفتو تاع الورد، ولكن ما لقيناش شي ورد زعما صالح. المهم هادي جاري البحث عن ورد، خلينا حوايجنا ليه وجايين هنايا. نقادو تاج وحنا كنتفرجوا فيلم. جينا ناخذو من هادو، شوفي شوفي زوينين غزالين. المهم انا راه الا ما تكورتش اليوم وهرست سناني راه ما كنقولها، عرفتو ما كنشوفش في رجلي، كنشوف الفوق. فهمتوني، كنشوفها في الربيع بحال شي معزة. يا ربي تسمح لي، انا ما كنحملش نقول على راسي هكاك، ولكن vraiment اليوم كنت طحت بزاف. انا راه اليوم صبريره درت حاله في التكبار. انا متبعة الكاميرا، كتبعي يديك شنو كديري. شنو نجيب التليفون؟ سيري. البنات هنظن هنودعوكم هنايا حيت ما بقاش عندنا ال charge بزاف و stockage. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو واستمتعتوا به. الا كانت شي حاجة نتوما معنا. Bye bye، next video ان شاء الله. انا غادي نطيح.